السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. معادنا النهاردة علشان نعرف مرض مهم جدا. المرض ده بيؤثر على السيدات أكتر من الرجال، يعني تقريبا بنسبة 9 ل1. هذا المرض هو عبارة عن آلام في العضلات والأنسجة الليفية، ومنتشر في كل أنحاء الجسم. تلاقي السيدات اللي بيجي لهم هذا المرض تقول لك يا دكتور أنا عضلاتي وجسمي كله بيوجعني. إيه السبب؟ غير معروف السبب. يعني مجرد ما حط إيدك فقط أو تلمس جسمها يوجعها، كل جسمها بيوجعها. هذا المرض موجود بنسبة من 9 سيدات ل1 رجل، يعني بنسبة 9 ل1 ما بين النساء والرجال. هذا المرض ممكن يظهر في سن مبكر، لكن عادة بيتم تشخيصه من سن 20 لسن 50 سنة. هذا المرض عادة فيه صعوبة في تشخيصه، حوالي 75% من الحالات لا يتم تشخيصها بسهولة. هذا المرض موجود بنسبة من 2 ل 8% من الناس، يعني نسبة تعتبر إلى حد ما مرتفعة. احنا بنعرف هذا المرض بأنه متلازمة الالتهاب الليفي العضلي المتفشي، وهو في الأصل هو مش التهاب. احنا بنسميه متلازمة الألم العضلي الليفي المنتشر أو المتفشي، لأنه بيصيب الجزء الأيمن والجزء الأيسر وما فوق الخصر وما تحت الخصر، يعني أيضا بيصيب الرجلين والإيدين، وعشان كده احنا بنسميه المتفشي أو المنتشر. وبنسميه الليفي العضلي لأنه بيؤثر على كل العضلات وكل الجسم بوجه عام، وعلى الأنسجة الضامة والعضلات بوجه خاص. هذا المرض بيبقى مصاحب بشعور بالتعب، يعني الشخص المصاب بهذا المرض دايما تعبان، وكمان في اضطراب عنده في النوم، هو ما بينامش كويس، عنده دايما قلق وتوتر واكتئاب. طبعا هذا المرض زي ما قلنا ليه علاقة بالحالة النفسية، بالمزاج العام. لما بيكون المزاج او المود او في ارهاق شديد بتظهر الاعراض اكتر عند هذا الشخص. وطبعا بيبقى مصاحب لهذا المرض في بعض الحالات قولون عصبي او اضطراب في المثانة او اختلال معرفي. يعني الشخص ده عادة بتبقى الذاكرة عنده مضطربة، سواء الذاكرة الحديثة او القديمة، بينسى كتير. طبعا زي ما اتفقنا هذا المرض غير معروف السبب، ولكن ليها علاقة بالجينات لانه بيبقى موجود في بعض العائلات. ايضا هذا المرض ليه علاقة بالعوامل البيئية، ممكن يكون له سبب معين، وفي الغالب هذا السبب له علاقة بالتوتر أو الحالة النفسية، أو له علاقة بأن ممكن يكون هذا الشخص مثلا مولود قبل ميعاده، أو هذا الشخص مثلا اتعرض لعدوى معينة، لكن حتى الآن لم يثبت العلم سبب معين واضح لتشخيص هذا المرض. بالنسبة لهذا المرض زي ما اتفقنا هو مرض وظيفي، يعني مش خلل عقلي، هو الشخص ده مش مجنون، لا ده خلل وظيفي نتيجة مواد كيماوية معينة، رد فعل الجسم للألم في تشوه، وبالتالي هذا الشخص بيحس بوجع شديد في جسمه، وأي حد يلمسه يتألم هذا الشخص، رد فعله للألم فيه اضطراب. طيب بالنسبة لهذا الشخص احنا عادة زي ما اتفقنا هو بيجيله في بعض الأحيان قولون عصبي،
بيجيله في بعض الأحيان وجع وآلام في الفك أو في المفاصل. يعني السيدة اللي بتشتكي من هذا المرض تقول لك مفاصلي وجسمي وعضلاتي كلها بتوجعني، أنا مش عارفة أنام يا دكتور، أنا مش عارفة أأدي وظيفة طبيعية، مش عارفة تطبخ، مش عارفة تقعد مع جوزها وأولادها. طيب بالنسبة لهذا المرض ليه مراحل. يعني في المرحلة الأولى بتظهر علامات الفايبروميالجيا أو الألم المتفشي العضلي الليفي، بتظهر بطريقة مبسطة وبدون اكتئاب، وبالتالي ممكن ان احنا نديها أدوية للاكتئاب، ولكن بتجيب في بعض الأحيان نتيجة بالرغم ان هي ما عندهاش علامات اكتئاب. في بعض الأحيان هذا المرض بيجي بعلامات اكتئاب، وبالتالي أنا لما بديله برضك أدوية للاكتئاب بيتحسن هذا المرض. لكن في بعض الأحيان هذا المرض بيجي بمشاكل في الجسم نفسها، وبالتالي في بعض الأحيان بلجأ لعلاجات نفسية لهذا المرض. طيب احنا عملنا أبحاث كتير على هذا المرض، لقينا ان في نقص في مواد كيميائية معينة في مخ هذا المريض، زي مثلا السيروتونين بيبقى أقل شوية، والدوبامين بيبقى أقل شوية، ومادة اسمها انترلوكين 1 وانترلوكين 6 بتبقى عالية حبة. ولقينا ان هرمون النمو بيبقى ناقص في بعض هذه الحالات. ولقينا ايضا ان هذا المريض بيبقى عنده انسولين، مواد تشبه الانسولين موجودة في جسمه. ولقينا الكورتيزول ايضا في خلل عنده، بيبقى زيادة حبة. طبعا الحالات دي هي زي ما قلنا، احنا قلنا ان هو مرض جيني بيئي، وقلنا ان هو مرض وظيفي. طيب بالنسبة لتشخيص هذا المرض لا يوجد اختبار يشخص هذا المرض بدقة، ولكن احنا بنعتمد في التشخيص بتاعه على انه الألم موجود منتشر، موجود في الجسم بوجه عام، في الجزء السفلي والجزء العلوي، وايضا في الجهة اليمنى والجهة اليسرى اكتر من 3 شهور. وكنا كمان بنضيف ان في 18 نقطة حساسة في جسم الانسان، ولكن حكاية النقط الحساسة دي اصبحت دلوقتي لا يتم الاعتماد عليها. ولكن اهم شيء في التشخيص ان لا يوجد سبب اخر. يعني احنا لازم نفحص الجسم ده كويس ونعمل التحاليل اللازمة، علشان بيحصل سوء تشخيص مع امراض تانية، زي مثلا ممكن يكون عنده هذا الشخص روماتويد ارثرايتس، فلازم نعمل اختبار الانتي سي سي بي. او الشخص ده يكون عنده ذئبة حمراء، فلازم نعمل الانتي دبل ستراند دي ان ايه. وفي نفس الوقت لازم نعمل اختبار سرعة الترسيب عشان نقدر نعرف اذا كان عنده هذا المرض ولا لا. في مرض تاني اسمه الكرونيك فاتيك سندروم، اللي هو مرض الوهن او التعب المزمن، لازم برضك نشخصه. يعني اذا في امراض اخرى ممكن نتلخبط فيها مع هذا المرض. ايضا التهاب العضلات، فلازم نعمل السي كي او السي بي كي عشان نقدر نعرف اذا كان هذا المريض عنده التهاب في العضلات ولا لا. كل هذا طبعا دكتور الروماتيزم هو اللي بيشخص عادة هذا المرض. لكن احب اقول لكم زي ما قلت في الاول ان نسبة حوالي 75% ما بنعرفش نشخصها بطريقة مظبوطة. طيب هذا المرض ليه علاج. احنا بنلجأ لأدوية الاكتئاب. في بعض الحالات بندي لهذا العيان جابابنتين، بندي لهذا العيان بريجابالين. في بعض الأحيان بنلجأ للدولوكسيتين. الميلنا سيبرون بيجيب نتائج
في بعض الحالات. لكن الحالات الشديدة في بعض الأطباء بيلجأوا للترامادول أو بيلجأوا للكودايين، واحنا عارفين طبعا الكودايين ممكن يعمل إمساك عند بعض الأشخاص. في بعض الأحيان بنضيف الباراسيتامول. لكن أهم شيء في هذا المرض إن احنا نحافظ على اللياقة البدنية، لأن السمنة عامل مساعد في حدوث هذا المرض، الكسل عامل مساعد في حدوث المرض، الأكلات الغير صحية عامل مساعد في هذا المرض. وبالتالي يجب إن احنا ننظم النوم بتاعنا، ننام بدرجة كافية، نحاول بقدر الإمكان نلعب شوية رياضة خفيفة، بقدر الإمكان ننظم الأكل بتاعنا يكون أكل صحي مش وجبات سريعة. كل العوامل دي بتساعد إن المريض يتحسن مع العلاجات. وأهم شيء في هذا المرض هو التشخيص المظبوط، لأن زي ما قلت لكم مشكلة هذا المرض إنه بيخش في الأعراض بتاعته بتبقى متشابهة مع أعراض كتيرة، وخصوصا أيضا هشاشة العظام. لازم نعمل اختبار هشاشة العظام على أساس في بعض المرضى السيدات بالذات ممكن يكون عندهم هشاشة عظام ونتلخبط ونقول عليهم فايبروميالجيا. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.